وشرعية، جزئية وكلية، ظاهرية وباطنية، دنيوية وأخروية، بحق محمد وآله خير البرية. اللهم بحق محمد وأنت المحمود، اللهم بحق علي وأنت الأعلى، اللهم بحق فاطمة أنت فاطر السماوات والأرض، اللهم بحق الحسن أنت المحسن، اللهم بحق الحسين أنت قديم الإحسان، برحمتك يا أرحم الراحمين. قال إله باك پروردگارا المؤمن مؤمنات شك أكناف عالمية محب أهل بيت شيعي علي دوستدار حسين عالم دين مجتهد دين احمدین کن رسیر نظر رحمت انسون زجوق یا الله دین دون بدین مصیبت تن مجبار الها المؤمن كن لدي نوجوان كن لدي بزرگ كن لسك وسك ترقيب بالي استطاعت شغل استطاعت توفیق استطاعت شو سوال آینده گمان خدمت چون زجاق سے چوبت نصیب و چوبار الها ده در دنیا 1000 در آخرت شرزه و چوبار الها.